السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى ان شاء الله كاملين تكونوا بخير وعلى خير. نهار جديد، فيديو جديد. اليوم ان شاء الله باش نشارك معكم الكتالوج ديال بيم ديال نهار الجمعة ان شاء الله الرحمن الرحيم 17 فبراير. كنتمنى ينال اعجابكم، كاين فيه حوايج زوينة. ما تنساونيش من like و partage الفيديو، هكذا غادي يبقى يوصلكم كل جديد للقناة. الناس اللي جديدة تشترك معنا، فعل الاشتراك باش يبقى يوصلك كل جديد، وفعل زر الجرس، وما تنسناش معكم ديك like. ما غتخسروا علينا والو، غير هكذا كتشجعونا والفيديو كيطلع يعني وكيوصل واحد العدد كثير من الناس. هذا هو اللي كاين. غادي ندوزو باش نشوفوا شنو كاين في الكتالوج ديالنا اليوم ان شاء الله الرحمن الرحيم. كنتمنى الفيديو ينال اعجابكم ونبقاو مع ان شاء الله التخفيضات اللي كاينه. كاين اول حاجة هما هاد ثلاثة الزربيات ديال بيت النعاس، فيهم ثلاثة ديال البياسات كي قلنا. الثمن ديالهم 299 درهم. العبار ديالهم الكبيرة فيها 150 على 80، وجوج اللي بحال بحال كل وحده فيها 120 على 60. يعني العبارات مزيانين، كاينين كاين قلنا جوج بحال بحال وكاينه وحده كبيرة. كاينين هاد الكريين اللي هما كتبان لكم فرشين فيهم هاد الكارويات، وكاينين اولا هاد losange، وكاينه هاد المرخمه هادي كي كتشوفوا هاد الصفيفره. يعني كاينين جوج ديال الموديلات. غادي ندوزو لثاني حاجة اللي هي هاد آلة البانيني، la marque امبريال. بصراحة الماركة امبريال زوينة، فايت خدمتها في شحال من حاجة، ماركتها زوينة. وهذه راها كبيرة، يعني كتهز هكايا جوج ديال les sandwichs، راه مزوينة وعملية بصراحة. غندوزو هنا لهاد المنظمة او لهاد الرف ديال الحمام. صراحة منظمة زوينة وما كتشدش البلاصة، déjà ديك البلاصة يعني حنا ما كنستغلوهاش. وفاش غادي ديري هاد المنظمة هادي يعني غادي تستغليها في بزاف ديال الحويجات، كي كتشوفوا شحال من حاجة تقدري تحطيها فيها. زوينة وعملية بصراحة. غادي ندوزو ثاني شنو كاين عاوتاني، هاد الحصيرة ديال التجفيف ديال الاواني، اولا كتحطي عليها هكايا معينات باش كينشفوا حدا لافابو. الثمن ديالها فقط 19 درهم فاصلة 90. ونسينا ما قلناش الثمن ديال هاد الرف ديال الحمام اللي هو 219 درهم. كذلك عندنا هاد المجموعة ديال الثلاثة ديال الاوعية مع الحامل ديالهم، اولا هاد الزليفات على شكل قلب كيجي معاهم هاد الحامل ديال الخشب. الثمن ديالهم 64 درهم فاصلة 90. زوينين، الشكل ديالهم زويون، كتقدري تخدمي بهم بزاف ديال الحويجات بصراحة، عندهم بزاف ديال الاستعمالات. عندنا كذلك هاد الحامل ديال هاد الثمن ديالهم 64 درهم. عندنا كذلك هاد الحامل ديال الاسفنج الثمن ديالو 5 درهم فاصلة 90. يعني هكذا كيعاونك منظم صراحة، كتحطيها تمايا تتنشف وتتعلق كي شفتوا في الروبيني هكذا ديال لافابو. غادي نمشيو كذلك كاين هاد الملعقه ديال العسل هادي هكذا، الا بغيتي يعني ديري هكذا في الخبز او التوست او البغرير او لا كتجي زويونه الهزة، يعني كتهز كمية ديال العسل لا باس بها. الثمن ديالها فقط 3 دراهم فاصلة 90. عندنا هنا البنات هاد السداده ديال الباب. صراحة هادي زوينة بالنسبة اللي عنده الدراري الصغار ولا كيبلوكي الباب بحال هكذا باش يعني ما كيبقاش يتسد عليهم الباب على يديهم ولا شي حاجة. الثمن ديالها 4 دراهم فاصلة 90 الوحدة. هانتوما كي كتشوفوا. وكاينه هاد السجادة ديال الحمام اولا هادي اللي كتكون بلاستيك اولا سيليكون، كتفرشيها هكذا على حساب يعني بنادم ما يزلقش اولا الوليدات الصغار ولا في الحمام. زوينة يعني كتجي هكذا حرشه. الثمن ديالها 34 درهم فاصلة 90. وكذلك عندنا هذا الفاصل ديال البيض اللي الثمن ديالو 3 دراهم فاصلة 90. هكذا كتبغي تفصلي الصفر على الابيض وكتجيك العملية الصراحة سهلة، انك تخوي تما وكيتهز لك الصفر بوحدو وتيهبط الابيض بوحدو من الجنيبات. الثمن ديالها فقط 3 دراهم فاصلة 90، ثمن زوين مناسب. وكذلك عندنا هاد المجموعة ديال هاد المشابك، كاينين جوج. مثلا حليتي هكذا شي شخصية ديال الروز او لا، المهم شي حويجه هكذا اللي كتحل وكتخليها فيها، كتحاولي تسدي بها دوك المقيبطات. زوينين عمليين. هذا هو اللي كاين في الكتالوج ديال نهار الجمعة اليوم. نتمنى ان شاء الله يعني نكون فتكم واحد شويش وشفتوا شنو كاين بالنسبة يعني الناس اللي عجبتها شي حاجة. وكي كنقول لكم دائما راه كيكونوا تخفيضات خطيرة في بيم، كيكونوا حوايج زوينة يعني بلا اللي كيتحط في الكتالوج، كيكونوا حويجات اللي كيديروا فيهم هكذا des promotions، كيكون الثمن صراحة راه حتى 50% كيكون شي مرات ناقص الثمن. نتمنى ان شاء الله الفيديو ينال اعجابكم. ما تنساونيش من like و partage للقناة، ما تنساونيش من like ديالكم وواحد التعليق زوين. نتمنى نكون يعني نلحق ليكم شي حاجة هكذا زوينة تستافدوا منها. هذا هو اللي كاين. الفيديو ديال نهار اليوم غادي يكون تسالى، ان شاء الله نتلاقاو في فيديو اخر ان شاء الله الرحمن الرحيم، ونتمنى يكون نال اعجابكم مرة اخرى. وشكرا بزاف على المشاهدة. وصلتي حتى لهنا خلي لي like، خلي لي commentaire، نعرف راكم تبعتوني. شكرا بزاف والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.